هاد الجلابه في الكحل عندي مطروزه هكا في اليد، هذه الطرزه نتاع اليد والطرزه نتاع الصدر. هذه هي الفتحة ديالها في الكحل. باقية لي إيه هذه اللي باقية في الكحل، باقية وحده عندها القبيه ديالها هكا. كاينه هذه في الخضر، هذا اللون تاع الخضر ديالها كي داير، هي هذه. واليد ديالها هي هذه، حتى هي بحال الكحله. عندنا في الازرق، في ال bleu. انا كاينه في يوتيوبري وكنصيفط poste، اللي بغى يمشي بغى ياخذها نقدر نصور معكم كاميرا اونلاين، ندير معكم كاميرا في الواتساب ونقيس لكم وتشوفوا بعينيكم. هذه في الازرق الطرزه ديالها. وجبت لكم هذا الموديل عاوده، هذا القبيه ديالها جاية évasée، جاية عريضة. هذه من النوع اللي évasée هكا، اللي عريضة بزاف. اللون ديالها بيج، فيها هاد الديكور هكا في اليدين ديالها، اليدين ديالها هكا جايين. هذه باقي لي فيها هذا الموديل اللي باقي لي فيها هو الظهر ديالها، نصورو لكم حتى هو وهكا. باقي لي فيها هذا، باقي لي فيها هذا اللي بحال جاي، ما عرفتش هذا اللون كي داير، ماشي بيض ماشي جاي بحال بيج شكل تاني. وباقي لي فيها الزرقاء، باقي ثلاثة، باقي الازرق وباقي هذا اللوين هذا لشي حاجة ولا شي عروسه، وباقي لي هذا اللون هذا. ثلاثة باقي فيها هاد الشكيلات. اللي كانت مهتمة تتواصل معايا. الزرقاء كاينه هذه كيف الاخرى اللي وريتها لكم، حتى هي عندها هكا. واليدين ديالها هكا حتى هي، وعريضه العرض. عندهم هادو évasé بزاف، هادو هكا évasé الشكل ديالهم هو هذا. اللون حتى هو زويون. قفيطين تاع البنيات الصغارين، القفيطنات باقي لي شي حاجة قليله، بقات لي هذه اللي في ال bleu، وباقي البيج. البيج بقات لي هاد الشكل في البيج، البنيات الصغارات. هذه 100 هندره ال métrage ديالها. هذه نتاع بنيه صغيرة عاوده اصغر منه. هذا شوف الطول بيناتهم. هذا الا كانوا جوج خواتات، جوج لوينات، واحد من مور واحد. وباقي لي هذا اللون ال marron بني، وكاين الخضر. هادو هما اللي باقيين، والزرق. كيلبسوا 4 سنين، 5 سنين، 6 سنين، حتى 7 سنين هادو عندي. والجليلبات باقي لي هاد الجلابه هادي البنيات الصغارات، باقي هاد الجليلبه حمراء، هادي كتلبس 10 سنين، 11 عام. كاين هاد الجلابه عاوده في ال rose، وكاينه هاد الجليلبه عاوده في هاد اللون المطارد. كاين جلابه في ال bleu، وكاينه جلابه في الخضر. هادي تلبس عامين 3 سنين، هاد الجلابه عامين 3 سنين. وعندي هاد الشكيله تاع les robes، اللي بغات غوب لبنتها ها هي نديرها لكم هنا تشوفوها. غوب زويون غزال هو هذا. كاين هاد الشكيل جد رائع، وكاين هاد الشكيل عاوتاني هذا، هاد الشكيل هذا اللي كانوا تويميات، بنيات تويميات ولا خواتات، وحده من فوق وحده. هادو جوج شكيلات. نزيد نكمل معكم. عندي جلابه اللي في الكحل، هذه كنت déjà صورتها معكم. عندي قفطان هذا déjà حتى هو باقي واحد اللي باقي. جلابه كحلة باقية تاع البنيات، جلابه في الكحل. شنو باقي لي اخر؟ باقي لي هاد الجلابه في هاد اللوين، وباقي لي هاد القفيطنات هادو. كاين هذا وكاين عندي واحد اخر في الذهبي هو هذا. اللي بغات تعيد مرحبا والف مرحبا بالجميع. كاين هذا، وعندي هاد الموديلات هادو اللي كيتلبسوا هكا دابا كيكونوا، كنت صورته معاكم. باقي لي منهم يلا 4 اللي باقي لي منهم لوينات، هما هادو اللي باقيين. هذا وباقي لي هذا وهذا وهذا. والتقاشط، بالنسبة للتقاشط كاين هذا الموديل تاع التقاشط، كاين هذا وكاين هاد التقشيطه هذه، وباقي لي من هذه عاوده تاع البنيات الصغار. باقي لي هاد اللون عاوده، هاد اللوين حتى هو عنده القب ديالو هكا، حتى هي évasée. هادي انا يلا فتحتها حيدتها من الميكا ديالها، وجاية هنايا بالذهبي والفضي، هادو بالذهبي والفضي. باقي هاد الجليليبه هكا، هاد الموديل باقي لي هادي. هادي انا دايرة لها 300 كرونه اللي بغاتها، يعني صافي promotion، اللي بغاتها تاخذها ب 300 كرونه. هادي راه كتلبس large وكتلبس X large، هي عريضة. انا médium وجاتني، انا médium كنلبس وجاتني médium وجاتني كنلبسها. هي هذه جاية باردة وخفيفة وزوينه. هاد القفيطين موطارد، عنده الحزام ديالو حتى هو في الموطارد بحالو، اليدين ديالو ماشي طوال بزاف، اليدين ديالو جاي قفيطين يديه قصارين. ها هو باقي لي هاد الموطارد، وباقي لي في ال rose، rose clair، جاي واحد ال rose ديالو شوية بارد.